لاباس عليكم؟ صابحين على القص، حلينا عينينا في القص. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة. الغزالات ديالي اليوم كيف ما كتشوفوا جيت نفطر انا وبنتي. عندي خصني نمشي للطبيب وغادي نقول لكم علاش. اسماء غادي تمشي للطبيب. المهم الغزالات ديالي صبحت مريضه، شوفوا عينيا كي دايرين، راسي عرفتي كيهضر بالقوه. المهم الغزالات انا غادي نتقاسم مع خواتاتي شنو غنفطروا. خصني عندي نص ساعه نفطر فيها ونمشي للطبيب. البنات هو التليفون غادي يطيح، ما نخليكم معايا البنات. المهم الغزالات ديالي هذا هو الفطور. بنتي شوفي باغا تزرد، عندها العرس. شوفوا البنات. المهم الغزالات شوفوا المنظر كي داير غزال. هانتوما صافي كولي هكا خواتي هكا. الغزالات ديالي كيف ما كتشوفوا معايا، الغزالات ديالي كيف ما كتشوفوا معايا انا دايره الكمامه. كنت عند الطبيب. الغزالات ديالي مشيت عند الطبيب ديال الخاص بالودنين والنيف، لان شي مرات البنات في الليل كنتخنق بحال في الليل بحال كنتخنق. مع انا اصلا فيا الحساسيه، وهذه اسباب اللي كتؤدي الى الشخير. انا كنضحك وبنتي كتضحك. خاصني نعرف السبب علاش كنتخنق في الليل وكنبدا حاله فمي وكنشخر. البنات ماشي شي شخير خايب ابا، المهم بحال باديه انا، وخاصني نعرف انا من داك النوع اللي نقول لكم، انا من داك النوع اللي كيتهلا في راسو، انا من داك النوع اللي ما كنبغيش مثلا بحال هكا. حنا راه الانوثه، حنا راه العيالات، حنا اختي راه الانوثه. فين مشات الانوثه بالشخر؟ تحلي فمك وتزيد تشخري على بنادم، ويلي حشومه. المهم انا كنقول لكم من هنا اللي كتشخر لي عادي الشخر شي حاجه، ولكن كاين الشخير فيه وفيه. كاين اللي كيبدا يشخر يطرطر عليك ليله كامله القنبري حتى الصباح وشخيرو خايب. انا البنات غير بحال كنتخنق، اصلا فيا الحساسيه. قدرت ملي بقيت كنشوف جوجل قالك لي فيه الحساسيه تقدر تودي به للشخير. المهم الغزالات انا غادي مشيت للطبيب وغادي نشوف ان شاء الله شنو غادي يقول لي. انا معكم هانتوما تشوفوا اسماء راه دايره الشحفه انتما اختي النشاطه الحيويه يا اختي. المهم الغزالات ديالي خليكم معايا ما تمشيو فين. اي حاجه كنقولها لخواتاتي، وبغيت نبين لكم ان الشخير ماشي عيب ولا شي حاجه خايبه، بالعكس شي يعني كيكونوا عنده اسباب ديالو، فهمتوا؟ دوك الاسباب خصني نمشي عند الطبيب باش يقولهم ليا. نشوف الا كان الدواء، الا كانت شي حاجه، الا كان عندي شي مشكل. راه هكا بنادم كيبقى يسكت على الامراض ديالو، كيسكت على واحد الحاجه اللي هي بسيطه، وفي الاخر كتولي ديك الحاجه كتجبد حاجه لحاجه حتى بنادم صحته كتمشي. المهم الغزاله ديالي خليكم معايا. لا غادي نوريكم الطبيب. شوفوا ها هي، هذه هي البلديه، هذيك شطاط فين كتدفعوا الوراق وداك الشيء. هنايا غاينولدي غتجيو من غاينولدي نيشان. المهم هذه هي الابوتيكا، هو لاصق على الابوتيكا البنات. غنخلي لكم العنوان ديالو، ها انتم كيف ما كتشوفوا هو هذا. المهم الغزالات ضروري الكمامه ثم الكمامه الغزالات. المهم الغزالات ديالي ها انتم الطبقه الثالثه، هو هذا خاص كيضروه ودني هني هنايا. هانتوما اوقات العمل هنايا. صافي غندفع الباب وغادي نعطيكم معلومات ان شاء الله. ديالي كيف ما كتشوفوا انا خرجت من عند الطبيب وشاف لي النيف ديالي، قال لي النيف ديالك مزيان، قال لي تنفسي، قال لي التنفس ديالك مخير. قال لي مادام كتشخري، انا بعدا قالتها لي بنتي، قالت لي الا كتحلي فمك راه غتبداي تشخري، كتسدي فمك وما غتشخريش. حيت لاني انا باقا على الشخير، يعني الانسانه اللي غتكون مثلا نقولوا حنايا شارفه ولا هادشي يعني كتخدم بزاف ولا خدامه في واحد العمل اللي هو شاق، لا. قال لي غادي تشوفي، قال لي انت راه ملي كتكوني ناعسه كتكوني حاله فمك داكشي باش كتشخري، والا كان الفم محلول اوتوماتيك كتشخري. قال لي دابا سيري وشوفي، قال لي شوفي ملي كتكوني ناعسه اللي حداك يشوف واش كتحلي فمك. الا كنتي كتحلي فمك يعني غادي تشري واحد الباندا وراها ليا، كتجي هنا على الراس
كتزيريها وكتسد الفم، يعني منين تجي تنعسي باش منين تكوني ناعسه ما تشخريش. يعني يمكن هذاك غير بحال ثيرابي كديريه واحد الوقيته وكتحيديه. فهمتوا الغزالات؟ باش كاع الناس اللي عندهم المشكل هذا الشيء راه انا عادي، انا كلشي عندي عادي، انا ما حتى حاجه ما كتحشمني وحتى حاجه ما كنحشم منها. يعني واحد الحاجه اللي بنادم بحال دابا بحال هذا الشيء هذا، كاين بزاف د العائلات اللي تقول لك ولا حشومه ولا حتى حاجه ما هي حتى محشومه مادام كاين الطبيب. وحنا في بلاد الخير هز غير الكارطه ديالك وسير اي طبيب بغيتي. بالنسبه للناس اللي كانوا كيسولوني وكانوا كيقولوا لي، سولتني بعدا نيت واحد المتتبعه وكانت قالت لي اسماء الطبيب هنايا كيفاش؟ الطبيب هنايا عندك الكارطه ديال الطبيب، اي طبيب بان لك سيري ليه، ما عجبكش هذاك الطبيب سيري لطبيب اخر. هنايا الاطباء دايرين بحال المغرب، كل طبيب بحال العياده ديالو بوحدو، ماشي يعني بحال اسبانيا. لا اسبانيا كيكون سبيطار وكتكون عندك الطبيبه ديالك اللي كتمشي لعندها، وإلا كان عندك شي حاجه ولا هذا كيصيفطوك للسبيطار الكبير ولا شي حاجه. فهمتوا الغزالات؟ لهذا انا كنقول لكم الطبيب هنا بالنسبه للناس اللي جاو جداد، عندك الكارطه اي طبيب بغيتي تمشي ليه سيري ليه. مثلا كنتي متبعه مع واحد الطبيب ما عجبكش غتخرجي من عنده تمشي عند طبيب اخر عادي جدا. هنا الاطباء كلها حل العياده ديالو. المهم الغزالات ديالي هنايا هاد العنوان اللي غنعطيكم ان شاء الله، انا راه غادي نعطيكم العنوان غنخليه لكم في اول كومونتير، وغنحطو لكم في الانستغرام. اللي ما عندوش الانستغرام ديالي يدخل عندي ويدير لي متابعه، لاني كنت ساده ودابا عاود رجعت حليته، لاني بزاف ديال المتتبعات ديالي اللي كانوا عندي وكانوا ما دايرينش ليا يعني متابعه، ملي سديتو ما كانوش دايرين متابعه. مهم الغزالات ديالي وتجيو عندهم مع 11 واقفه على الراس، يدخلك بلا ترمين مع 11 واقفه على الراس. سيري مع 11 نيشان كتجلسي 5 دقائق كيدخلك. فهمتوا البنات؟ بلا ترمين ها مع 11، ولكن مور 11 لا، الا جيتي مع 11 و 10 دقائق ما يدخلوكش. ل 11 قل قسمين كوني تما، 11 قل 10 كوني تما. المهم الغزالات ديالي هذا هو اللي بغيت نقول لكم. حتى حاجه محشومه بالعكس. الشغير راه كاين اللي كيترباو ليه دوك الجلدات. هنا قال لي زعما باش ديري اوبيراسيون باش ديري داكشي اللي فكره مخير من الداخل. شافوا ليا قال لي نفسي، قال لي كتنفسي مزيان، قال لي انت عندك المشكل وقيلا كتحلي. انا جيت داخله بصبيبه طيور ما يحفظتي باش ما عطاني الله ما كاينش الوقت. المهم الغزالات ديالي كيف ما كتشوفوا هذا هو اللي كنت شكرته لكم مقارنه مع هذا. فيه ريحه خطيره، ريحه ديال النقه 100%. هذا ريحته حلوه، يقدوا الناس بزاف اللي يعجبهم هذا على هذا. غير انا الحاجه الحلوه كتقهمني البنات، حلو هذا حلو. المهم الغزالات ديالي هذا ساره، ولكن مخلياه هنايا ما ربما تبان لي شي حاجه ما فيهاش الباكيت بحال كاين كيتباع هذا في الميكا، شي مرات نكبوه هنايا. المهم هذا هو ارخص. وكنت شفت واحد المتتبعه ديالي كانت كومونطات وقالت لي هذا راه مزيان راه زوين راه جربته وكيعاودوا عليه زوين وراه زعما هكا. انا غادي نجربو لكم اليوم البنات. المهم شوفوا عندي قفه هنا البارح 2 ماكينات الصابون اللي درت مع انا بناتي ملي كيجيو من كينداغارت نحوجهم كانوا نقيين ماشي نقيين كنحطهم باش يتصبنوا. ما تعرفوا كانوا كيلعبوا في الرمله ولا كانوا كيلعبوا في شي حاجه، المهم نقيين ولا ما نقيينش كيتصبنوا. داكشي باش البنات عندي تصبين بزاف. المهم الغزالات ديالي هانتوما كما كتشوفوا غادي ندير الصابون ناعمس هنايا. انا ماشي من داك النوع اللي كيدير هنا، ما كنديرش هنا، انا كنكب. شكون بحالي البنات؟ صافي هكذا. وغادي ندير البنات هذا البنات هذا راه مجهد، هذا مجهد البنات. هنا عاطيين كيفين ديري العبار، هذا هو العبار هنايا. غندير بحال هكا لانها البنات مجهد بزاف. شوفوا وانتم تبارك الله على المصوره ديالي. ها هو صافي البنات. صافي غنكبو هنايا وغادي ندير بحال هكا غزالات. صافي البنات باش منين ان شاء الله ندير صافي. انا شعلت عليها كيف ما كتشوفوا هكذا البنات. صافي الغزالات ديالي وغادي نهبط دابا ان شاء الله لتحت وغادي نقاد معكم داكشي اللي قسم الله. المهم خليكم معايا ما تمشيو. دخله نوريها لكم دابا. راه باقي داكشي خاوي، ولكن كيف ما قلت لكم البنات في الوسط خصني ليها شي حاجه هكذا زوينه. المهم هنايا البنات كيف ما كتشوفوا
هانتوما هادشي راه غير قدو مسكين راجل لي البارح في الليل ما عرفني مريضه البنات رانا مريضه والله. كون كانت شي وحده هي تتمشي ما دير لا فيديو لا والو. هانتوما والصباح نضت انا وبناتي بقاو ينقزوا من هنا لهيه مرون. بنتي غتعاوني غتجمع غير واحد شويه وضربها بواحد الشطيبه حيت الارض نقيقيه يعني يلا كي تجفات البارح. المهم الغزالات ديالي خوزينتي فيها المعان وانا ما قداش. انا قلت لكم البنات واحد الانسانه منين ما كنقدش البنات على الشقه ما كنديروش، ما كنقدرش ما كنديرش على راسي لاني باقي عندي ما يدار. باقي بناتي خصني هذاك السوف اللي نحرقو انا في الدار يبقى ليا نشد به غير بناتي ونقابل به بناتي. المهم الغزالات ديالي كيف ما كتشوفوا هنايا البوكاديو نتاع راجلي غنخلي هذا يديكونجيلا واحد شويه ندير ليه بوكاديو وغادي ندير ليها البنات بيتزا ديال الطون لاني انا البنات معروضه عند صاحبتي غادي نمشي عندها. ماشي معروضه هذيك اختي هذيك وقتاش ما بغيت نمشي عندها ما بيناتناش العراضه. كتصوني المرضيه ديالي اختي يمكن الطاطا طابت غادي يسكت الطاطا طابت. المهم الغزالات ديالي كيف ما كتشوفوا غادي نمشي لعندها وان شاء الله غادي قديت نصور لكم الفيديو. المهم هنا البنات نتوما كيف ما كتشوفوا زعما راه ما كنخبي على خواتاتي والو ما قديتش البنات رانا مريضه هذاك الشيء غيبقى تما. غادي ندير غير المولا داري غير زماني. والله انا تفكرت ليها حويجاتها البنات حويجات صاحبتي مسكينه كنت محتاجاهم قبل ما نهبط للمغرب وكنت جبتهم عليها كنت دايره الضياف. ايوا صافي الغزالات ديالي هانتوما انا تفكرت صافي انا جبت الماتيريال ديالي من المغرب. انا جبت البريردات حتى انايا جبت هذا الطبيقات وجبت ايوا دابا خاصني نعطيها المسائل ديالها بقاو عندي قبل المغرب البنات والله الا بقاو عندي من قبل المغرب. هانتوما هذاك الشيء ديالها ديال صحيحتي مسكينه الله يحفظها. المهم الغزالات ديالي خليكم معايا ما تمشيو فين. المهم الغزالات ديالي هانتوما هذا غنديرو لصاحبتي هنايا سنديه لي انا سيدي صافي الغزالات. وغادي ندير واحد البيتزا هذه البنات كناخذها للمواقف الحرجه المواقف الصعبه كتخرج لك شي بلان كتكون مثلا عندك ترمين كيكون عندك شي شغل في الدار ما عندكش كديري اللهم كتصايبي. المهم غادي ندير لي واحد بيتزا باطون والفرماجه ندخلها ليها البنات هنا درت ليه بطاطا فريت البنات باش ملي نمشي يعني نمشي عند صاحبتي نمشي بخاطري نخلي ليه ماكلتو المسائل ديالو ينوض حتى هو يلقى ما ياكل. هادشي اللي كاين البنات غندير ليه بوكاديو حتى هو ديالو ديال الخدمه. صافي الغزالات ديالي شنقول لكم. المهم الغزالات ديالي هانتوما كيف ما كتشوفوا غادي ندير اطون هنايا بحال هكذا غادي نديرها البنات في بيتزا وغندير لي فوق منها البنات الفرماج والله يجعل البركه لاني البنات ما قاداش مريضه انا براسي ملي كيعرفني مريضه والله شحال من مره كيقول لي كاع ما ديريش ليا غنخرج ونشري حيت ملي كنكون بصحيحتي وقاده رانا اختي كنصايب ليه ما كنخلي من جهدي ركعه. ولكن اختي ملي كنكون مريضه كندير يا اما اللي كان يا اما البنات كنصاوب شي حاجه. المهم الغزالات ديالي صافي ندير ليه الفرماج صافي هادشي اللي كاين البنات كنديبانيو باش ما عطا الله بنادم ما عندوش الصحه. انا صافي صبحت البنات مريضه ما شكيت عليكم ما نعطيكمش الطاقه السلبيه ولكن راه حنا بنادم راه كنتحركوا وكنخرجوا علينا الستريس راكم عارفين البنات الوليدات غوت مع هذا جلس مع هذا داكشي علاش البنات. المهم البنات صافي انا غادي ندخلها لي غندير لها غير شويه ديال الزعتر من الفوق البنات صافي وسدات مادام قال لك لا يكلف الله نفسا الا وسعها صافي. انا ما كنقدرش ما نكذبش عليكم كنسمح في كل شيء صحتي هي الاولى خصني نكون مزيانه باش نخدم. هذوك المعينات غيبقاو تما من هنا للعشيه كنت مزيانه وهذاك ما كنتش مزيانه خليهم تما خليهم ما قاداش. الغزالات هذه غادي نحشيها هي درت لي هكا غادي نحشيها البنات في الفران. الناس ديالي كيف ما كتشوفوا معايا شوفوا اختكم مريضه صابحه مهلوكه واللي فيها ما يهنيها الله يستر. هادشي ملي كيكون فيك فيس ديال شي حاجه اولا كتكون فيك شي بليه طلبوا ربي العفو صافي. المهم الغزالات كيف ما قلت لكم ديري انا راه بنتي اختي كتخمن لك ها هي قلت لي عنده البنات اللي عنده البنات ما مات
اختي راه كتخمم ليا وكتقالت لي الدار خملي ونيتي الله يرضي عليك، الله ينجحك الله ينجحك، تولي شي محاميه ولا دكتوره اختي، ولا تولي لنا شي حاجه ديري المهم ديك الماندا. المهم غزاله كتبقى تضحك ملي كنقولها ليها. ما كيبغاش دير ليا الماندا ولا ها وهضري صافي سكتات. هي تقول لي لا ندير لك، انا قلت لك ما نديرلكش. والله اختي ديري ليا الماندا اختي، هاد البلاد ما كنشدو فيها ماندا د العيالات، اللهم ديري ليا بنتي. المهم الغزاله ترجعوا للموضوع. المهم كيف ما قلت لكم البنات، اللي كتشخر على راجلها كتطلق ليه الطرب الاندلسي مع الشعبي داكشي مخلط. عليكم بالطبيب، ماشي تقولي انا كنشخر وما نمشيش للطبيب، انا كنشخر للحشومه نقول كتشخري عادي جدا. المهم انا البنات كونترولاني النيف كيف ما قلت لكم، حيت كاين الناس عندهم مشكل. قال لي نكونترولي لك النيف، كونترولاه وداكشي. قال لي تنفسي، دار لي هكا تنفست، قال لي التنفس ديالك كيتبومبم ديكشي ضربي زياغوت. قال لي واش ملي كتكوني هنا، انا بعدا باش نقول لكم والله الا ملي كنت جايه قالتها لي يا بنتي، قالت لي الا كتحلي فمك وكتكوني ناعسه وكتحلي فمك هكا، كاين بعض الناس اللي كينعسوا هكا كيرقها بقى يشخر تما كيحلوف. المهم الغزاله هادشي اللي وقع لي انا، وليت حلوف. ولكن بزاف يقول لك هاد البنت مسطيه البنات. انا كنقول اللي عندي انا هكا دايره، انا الناس اللي كيعرفوني راه كيعرفوني اللي عندي كنقول، ما كنحشم ما كنخاف، فهمتي؟ عمرك تحشمي من شي حاجه فيك، ولا مثلا فيك شي تحيمه، فيك شي زبيبه، فيك شي حاجه غليظه بزاف، عمرك دائما انت خص تكون عندك واحد الثقه في النفس زائده. انا راه كانت قالتها لي بعدا واحد المتتبعه ديالي، كانت قالتها لي ما عرفتش كاين واحد المتتبعين واحد الفئه اللي خصهم على من يلاحظوا على من يحكروا ما كيكومونطوش على الحاجه الزوينه، كيكومونطيو غير على الحاجه. كانت قالت لي ناري يا اختي عندك الثقه الزائده بزاف. قلت لها يا خايتي يا اختي ما كانش عندك الثقه الزائده غتمرضي في الحياه، اللهم خصك تكوني قويه. المهم الغزالات قال لي ملي غتكوني ناعسه اليوم غتكونطروليني بنتي. غتكونطرولي لي بنتي، اصلا العطله ما كتنعش بكري. قال لي الطبيب الا كتنعسي هكا نورمال، قال لي كيحل فمو كيشخر، اللي كيحل فمو كيبقى يتنفس من نيفو من فمو من جوج كيؤدي الى الشخير ومن الخير الجرع. نعم سيدي. قال لي هذاك مسكين غتعيفيه في الحياه، فين هي الانوثه؟ انا قال لي كتشخري متكنجل. يا ناري. حيت انا واحد الانسان اللي ما كيعجبنيش الانسان يكون كيشخر، لان بنادم كيكون ناعس، يقدر شي واحد يكون ناعس وخفيف طير عليه الناس ويكون فايق يتفرج يقول اش هاد الكارثه هادي اللي داش هاد المصيبه هادي. المهم الغزالات قال لي اول حاجه غتكونطرولي. قلت ليه واخا. درت مع بنتي قلت لها ملي نكون ناعسه اجي شوفيني واش حاله فمي، باش الا كنت حاله فمي عطاني واحد اللعيبه هنايا كتسد هكذا، كتسد هكذا دايره بحال باندا وكتجر من هنا وكتسد باش الفم ديالك يتسد وما كتشخريش. فهمتوا البنات؟ الفم ديالك هكذا ملي كتجيو تنعسوا كتسد لكم الفم، يعني ما كتخليش الفم ديالك يبقى محلول باش ما تشخريش بالليل، يعني كتبقاي تداومي عليها على ما اظن ومن بعد كتحيديها. هذيك الباندا قال لي دايره 50 اورو، واخا تكون دايره 100 اورو نشريها. غير هو قال لي كونترولي الاول كان فمك كيتحل غادي تمشي عطاني البلاصه منين ناخذها نمشي نشريها ونجي صافي. هادشي اللي كاين البنات. الا كانت فيك شي حاجه ما تسمحيش في راسك وتقولي لا وماشي مشكل، لا بالعكس اي حاجه مشكل. الحمد لله راه حنا في بلاد الخير. التامين كيخلصوا راجلي كل شهر كيتقطع عليه. اذا انا ملي تكون فيا شي حاجه ما نسمحش في راسي نمشي للطبيب. اي حاجه ولو تكون بسيطه وخا بنادم يقولها لك بالضحك وخا تمشي للطبيب. المهم الغزالات ديالي هي بنتي راه جمعات دير لي واحد الجميع زعما في شكل زعما هاد المخدات وقديتيهم. درت واحد المخاد الراجل اللي غيتزوج بك غيردك بنيتي، ديري الدار فين تسكنيتي، الا رجعتي ترجعي لدارك. درت لي واحد هنايا واحد التخربيقه خربقات ليا كلشي هنايا حتى حاجه ما قداتها. المهم الغزالات ديالي كيف ما كتشوفوا معايا هنا فين غادي نسالم لكم الفيديو لاني ما قاداش. هذا الفيديو درتو لكم البنات فوق طاقتي، والله لا راني مريضه
ان شاء الله نخليكم حتى في فيديو جديد. وكاع الناس اللي كيتسائلوا على هنا الاطباء كيفاش واش خصك تمشي، كديري في جوجل الطبيب ديال مثلا الودنين كتمشي ليه، كل واحد حل العياده ديالو. كيف ما قلت لكم كل طبيب حل العياده ديالو، بحال المغرب بغات طبيب الودنين كتمشي للعياده ديالو، بغات طبيب ديال السنان كتمشي للعياده ديالو. ماشي بحال اسبانيا كانوا دايرين السبيطار ودايرين لك الطبيبه ديالك وكتبينها لك في الكارطه ان عندك الطبيبه الفلان الفلانيه، وهي اللي كتقوم لك بكل شيء، بالولاده باي حاجه كانت عندك. هنا لا، هنا كل طبيب والعياده ديالو. ما عجبكش هذا الطبيب كما قالت لي واحد المتتبعه ديالي، قالت لي ما عرفتش كيفاش، ولا مثلا قالت لي ما عجبنيش الطبيب، ما عجبكش داك الطبيب سيري عند طبيب اخر، عندك الكارطه ديالك من كيخلصوا راجلك صلاه على النبي. ما عجبنيش هذا مشي عند الاخر، ما عجبنيش الاخر مشي عند الاخر. فهمتوا البنات؟ صافي هادشي اللي كاين البنات. والله العظيم الا كنهضر معكم وراسي كيزدح واخا شربت الدواء راه عينيا باينين دبلانين. المهم الغزالات، شوفوا المديره ديالي، شو المديره ديالي كي دارت لي انايا دابا. هادو صايبتيهم ولا ندبتي ليهم؟ ولا ديتي شي راجل حار ويقول لك اش هادشي هذا ما تعرفيش تخملي شدي غادي تكون عندي الخدامه. يلا مزيان قراي اختي وديري الخدامه وحده ليك وحده لامك. كتكون عندها الخدامه البنات. يا ربي يا ربي يا ربي على الجميع يا ربي. المهم جمعات لي شويه، المهم انتم البنات جمعات لي واحد شويه، جمعات لي على قد، المهم جمعات لي باش ما تبقاش لي الدنيا مرونه وشطبات ليا الارض راها نقيه. اجي نقول لك عرفتي اش كدير ليا؟ ايوا تجمع واخا عندك تكون الباله كتشطب وتجفف وتخمر وترد داك الشيء زوين وكتشد ياك. ملي كندور وجهي لواحد التقنيته عندي في الكوزينه كنلقى الزبل كاع ما درتوش حاجه كون في الزبل، كضحك باز لك اختي. قالت لك غدير الخدامه. ربي مع من كنهضروا عقلهم باش كيشوفوا البيجام تاع خلاتها ليا محطوطه ليا. المهم البنات ما عليناش نوريكم، نتوما راكم خواتاتي وانا ما نخش تكون داكشي 100% زعما باش نوريكم اللي كاين. رانا كنوري لخواتاتي وكنتقاسموا معكم. المهم الغزالات ديالي نخليكم ان شاء الله حتى الفيديو جديد، ونتمنى تكونوا كتستافدوا معايا. فيديو خفيف ظريف على قلوبكم. بارطاجيوا البنات، لايكيوني وسمحوا لي على هذا الفيديو. والله خواتاتي اللي درتو لكم من فوق من طاقتي. يلا باي باي عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.